ورحمة الله وبركاته. الاخوان مرحبا بكم، عادل اوتو قنيطره كما العادة، معكم خوكم عادل. ال Clio 5 2020 ضاربه 47000. المليح الثمن ديالها كانت 17 ونص ولا 69000 درهم. هاي المليح راس السوق، مولاها اللي باع لنا ساكن في الخارج، كيجي مرة مرة، داكشي علاش kilométrage هابط. ال RS العموريه تقريبا كاملة، مليحة الطوموبيل هذه. اللي عقلتو في الفيديو القديم كانوا فيها شي شراطي، شي جوج ولا ثلاثة ديال الناس تفاهمنا معاهم غنبيعوها لهم، بقاو كيعلقوا على ديك الشراطي. مني جوج مرات 13 12 شراطي، قلت للدري سير صبغها، صبغت لها دوك البلايصات اللي كانوا مضروبين. اللي عقلتو راه كانت هنا، وكانت وحده لهيه في ال pare-chocs القدامي، وحده من لهيه. شوف تبارك الله كي ولات، هيبنا على داك الشيء حيدناه. شوف طوموبيله جديدة الله يبارك، جديدة. كانت هنا واحد الشريطه اللي عقلتو عليها، راه كاينه في الفيديو الاخر، اللي بغاها intéressé بها غيدير مقارنة يشوف علاش صبغنا هذيك البلايص. حنا ما كناش باغا نصبغوا، لكن مني الناس كاملين نعلقوا على داك الشيء قلنا نصبغوها. دابا شوف تبارك الله راه ولات جديدة جديدة. قلنا 2020 première main، هانت بلا ما main libre زعما، بلا ما تجبد الساروت من يدك، كتفتح العموريه، المراية rabattable، كتبعد عليها كتسد، كتقرب منها كتحل. شو الطوموبيله كي باغا، sixième écran كبيرة، طوموبيل مليحة تبارك الله. kilométrage d'origine، السيد عايش في الخارج، هو اللي مخرجها من la maison، كيجي من شهر في العام كيديماريها. مرحبا. دوك الطابيات اللي حيدناهم ما باقي له، ها هي ال bâche، مولا داير ال bâche هادي على الشمس. ها هي شو الطولة كي مديره.